Bon، تحية هذاك اللعيبة الأخرى اللي تابعة السلام والاحترام والجدود والقدماء. كيف حالكم؟ كيف هي أحوالكم؟ بكامل الاعتقادات ديالكم والإيمان القوي. إيمان قوي هو وطن ضعيف. إيماني بالله قوي، ولكن عندك وطن ضعيف. أنت هو اللي كتكون هذاك المجتمع. فاعلم أن وطنك ضعيف لأنك أنت الضعيف. كثرة التساؤلات الخوت، وكنشوفها في التعليقات وكنشوفها في الرومات. الناس يتساءلون على هاد الحركات التحررية الإسلامية في لبنان، في فلسطين. باش نتعاطف انا مع واحد الحركة، يعني OK راه كاين غطاء، هو انه يحارب من اجل الارض، ولكن ملي كنشوف كاش كدير في الارض، واش هاد الحركات ديمقراطية؟ واش هي ديمقراطية؟ الشعار ديالها الحرية؟ قولوا لي هاد الحركات التحررية داخل في هاد النطاق اللي تحت الشمس الإسلامية، حيت كاينة شمس عندنا حنا بوحدها، شمس مشرقة وهي اللي كاينة. عطيوني حركة وحدة تنادي بالديمقراطية والعدالة الاجتماعية، حقوق الطفل، حقوق المرأة، ما عندكمش. ودابا الناس، يعني كنت كنعتقد بأنهم تحرريون، تحررتوا مناش نتوما؟ مناش تحررتوا نتوما؟ ما عرفتكمش من تحررتوا ولا تغررتوا وتغربتوا. كطلب مني الوقوف مع واحد الانسان ما كيعطيش للمرأة، هي عندها حق الشر، المرأة عندها حق الشر، هذا هو الحق اللي عندها، ولا هي هذاك. انا غنكبر هادي باش نولي منهم. هاد ناكحي الاطفال، هم ينكحون الاطفال ويقبلون بالزواج من بنت، ولكنه ينادي كي يدافع على وطن. الشي هذاك الوطن اللي غدافع عليه وكانوا فيه الناس بحال كانوا ما بغيتوش كاع، حيت شبعت انا من داك الشيء. وعندنا حنا عندنا ملكية همجية قبليه كتقتل كتشرد، ولكن هو امير المؤمنين، هو رئيس لجنة القدس وما عرفتش شيء والقوادس. انا غنمشي معاه الناس، حيت سمعت اليوم واحد التعليق ماشي مداخله، علاش ايوا نامن بهذا ونامن بالاخر، علاش لا؟ علاش الاخر؟ انت ضد الملكية، ولكن انا خصني يكون مع حماس ومع والماس وتداس، علاش؟ ايوا نكون انا مع هذاك اللي كنعرفو كيعرفني مجرم، والاخر تا هو مجرم. في حق من؟ في حق الشعب ديالو. واش كتعرفوا حماس اش كدير في الشعب ديالها؟ اش دارت بعدا؟ ماشي عاد كديرها، لا حق لك. هذيك المجموعة الارهابيه، انا كنسميها ارهابيه. OK، راه كيدافعوا، عند بالهم تدافعون باغراض ديال الناس اخرين. عطاوك فلوس هكا صويريخ، هذيك الحراقيه ديالك، صيفط صاروخ هنا، صيفط هنا. انا ماشي ضد الدفاع عن الارض حتى لا نقع في مطبات، انا مع تحرير الارض. انت كطلب مني نتعاطف معاك، انت ما كتعطفش على المرأة، ما شغلك هذاك قد الشغل ديالك. انا لانني ساشارك في جريمة اخرى، انا اتعاطف مع واحد الانسان ديكتاتوري، كما انني غنقول لك انا المغرب الا ضربته واحد انا اتعاطف مع الملكية. لا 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 لا، ما نتعاطفش معك على الملكية الهمجة الخامجة، ما يمكنش ليا نتعاطف معاك وانتي كنتي كتقتلي وكتشردي وكتهدمي، وغدا يعتدي عليك الجزائر بوليزاريو، ما عرفت شكون اللي غيعتدي. الله سبحانه وتعالى نتعاطف معاك انت، لا انتي وهذاك الاعتداء كيف كيف عندي بالنسبة. حبوبه وحيدناها. اذا التعاطف، التحرير، التعاطف مع مني كتعاطف انت مع ابناء فلسطين، هذا لا يعني بانني كنتعاطف مع حماس. لا، لا اتعاطف معك، انا لا اتعاطف معك يا حماس يا الخماس. انا كنتعاطف مع ديكتاتورية اخرى، واحد نحيدو هاد اسرائيل وصافي ورجعت الامور، رجعت حماس. اش غدير في ديك الارض؟ اش دارت بعدا؟ الناس اللي ما كيعرفوش يرجعوا غير الفيديوهات وتشوفوا اش كان هاد حماس منين دخلات لغزة، اشنو دارت منين دخلات، يعني منين نشات. كما الملكية خصني نتعاطف معاها، هي دقت العنق ديالي انا، ولكن خصني نتعاطف معاها لان بلادي هذيك وهي الملكية. ما غيوقف شي الجنود المغاربة الشجعان اللي كنحييوهم، خوتنا مرتزقة عندك، غير مرتزقة مساكن، ياخد وتيقلب غير باش ياكلها. بحال عندك واحد كيبيع اللبن وواحد كيبيع، راه هذوك هما الجنود. اش كيبيع اللبن، اش كيبيع خبيزه، اش كيبيع البيره، اش كيبيع، كيبيع لهم حتى الماء كاع. لن اتعاطف معك. كنظن بان شتيها الملكية تحد ما غيتعاطف معك اذا اصابتك مصيبة، بالعكس غنديروا حفلات. انا ساقيم حفلات باش تعرفوا الشعب حي وشعب ميت. الشعوب الميتة شكون هي؟ كطلع l'hélicoptère وكتمشي كدي واحد الهدية الملكية ديال انا مالكه ديالنا، كيهزو لنا فلوسنا كيركبوهم في الهليكوبتر وكيديهم لداك خينا. الجامعات عمركم عطيتو شي هديه يا مولانا الكريم الكارم؟ ندير امك وليتي بحال واحد الاخت كتقول الكادر، كادر جيفه، وتابعك داك الجيفه الاخر. هو انا كنشوفو كنلاحظ الفيديوهات ديالو، هذاك مول الزنطيط ديال الحمار غادي وكيتجيف، غادي وكيتقج، وغادي كي تقدر تكون توقع ليا حتى انا، ما عنديش اشكال، ما عنديش مشكلة. ساغادر الارض وكنت غنكون فخور وفرحان الا خليت الارض ديالي انا بانها ما فيهش هاد الجيفات. هليكوبتر ماشي كتمشي للجامعة، الهيبة الهيبة هيبة هيبة هيبة. يا الهبابب يا المهبهبين. ديال من هذيك الهيبة؟ ديالي انا. كتهزها وكديها في الهليكوبتر وواحد معاه ما خسروش هذا، وغادي وكيطير وكيحط تما. والناس ديال الزنزال ما عندناش الهليكوبترات. ومازال انا كنت غير قبيلة ونسمع ناس يطالبون من المزيد من المساجد. علاش ما كتسائلوش الخوت؟ المحسنين كيبنيو المساجد، علاش المحسنين ما كيبنيوش المدارس، مستوصفات؟ وعلما بان مسجد يقدر ربما الثمن ديالو غلا من مستشفى، فيه ال climatiseur، فيه الحصاير ديال، فيه البوله ديال الفوسفور. علاش؟ حيت هذاك اللي حاكمك واللي كيصيفط الهليكوبتر، شوف اش كيصيفطها، كيصيفطها لك الاضرحة. الاضرحة شنو هي؟ الضريح. ضريح، طريح، ماشي ضريح، هو طريح. هو مات كما غتموت انت. هو كيقول لك سير دعي عليه، وكيديو ليه الزرابي والثوري والخوري. دولة كتصرف على الأضرحة أكثر من اللي كتصرف على البحث العلمي. إلا كنتي أنت مغربي تؤمن فأنت ماشي خويا، أنا ما خوك، ما سرت لا رواسة. أضرحة زيرو مستشفى، 156,000 جامع، وبغاو يبنيو ما عرفتش 16 ولا 26 ولا 16,000 سنويا. زيدوا الجوامع، زيدوا الصلي، والأضرحة كتمشي بالهليكوبتر. والناس ديال الزنزال وديال الفيضان ما عندناش الهليكوبتر، كيصيفطوا ال pompier ديال تينغير. هذاك تينغير منخور وديال تارودانت وديك المناطق المحيطة، وانا عشت معاهم وكنعرفهم. والله ما عنده ما ياكل، بالله والله ما عنده الكارو كيطلبك على كارو، وهذا غيمشي يعتق الموتى. ولكن الهليكوبتر كتمشي للضريح، وجاي واحد الوفد في الهليكوبتر، نعلاتو الله ينعل والدين امكم، ماشي نعلاتو باللغة العربية، الله ينعل والدين امكم. تحياتي الاضرحة. انا شكون الضريح هذا اللي عندكم مشهور؟ مولي ما نعرف، كنعرف حتى ضريح. وذاك الضريح ديالكم انا نخرى فيه، والله تنخرى المو في القبر ديالو، والله كيما بغى يكون دين مو، من سليمان ولا من آل وهران، والله يمو تنخرى ليه في داك الضريح ديالو ونتبول عليه الا جاتني بوله. نتوما الجامعة اللي غتخدمك ايها المواطن، مدرسه، مستوصف، غير تجرحتي خيطوك ولا يدقوليك براو، احسن من الضريح الشريف. فالمهم سدوا المستشفيات. محمد الخامجه وهذوك الحايطين بيك، عرفتي راه والله العظيم عندك الحق، سد هذوك المستشفيات، حلوا لنا الجوامع. اللي تجرح يمشي للجامع، الزود ديو للجامع، اللي غتولد ديوه للجامع، ديوه الحبة السوداء. الله ينعل والدين امكم. تحياتي، يلا اعتذر الى غلطت في حق شي ناس. Danke schön، bitte schön، auf Wiedersehen. القردة.